كتير بتسألني ازاي بقى استلم او احول حوالة، سواء عندي حساب بنكي سواء عندي فيزا سواء مش عندي. ده ازاي اعمل كل ده، وايه اقل رسوم ممكن احول بيها او استقبل بيها فلوس؟ كل ده واكتر هشرحه لكم في الفيديو ده، لان الموضوع ده مش شامل شاب صغير او راجل كبير او حتى راجل عجوز، ده شامل كل الفئات، لان اي حد دلوقتي بيحتاج ان هو يحول او يستقبل فلوس، لان احنا في عصر التكنولوجيا. ودلوقتي ما بقاش التعاملات النقديه بالورق هي اللي شغاله، كل دلوقتي بقى تحويلات بنكيه وتحويلات الكترونيه. عشان كده عايزك تركز كويس قوي معايا في الفيديو ده، لان الفيديو ده هيبقى مهم ليك لسنين جايه. شير الفيديو ده على قد ما تقدر عشان الفايده تعم على الجميع، ويلا بينا نعرف كل التفاصيل لكن بعد الانترو. خلينا الاول نتكلم لو انت عندك حساب بنكي، يعني انت عندك حساب في بنك، ازاي بقى تحول او تستقبل فلوس؟ بص يا سيدي، انت لو عندك حساب بنكي وعايز تستقبل عليه فلوس، سواء بقى هتستقبل من جوه مصر او بره مصر، انت عندك نوعين من الحسابات. عندك رقم حساب دولي اللي هو الايبان، اللي هو 29 رقم وشرحت لكم قبل كده، وده اللي تقدر تديه لاي حد بدون اي مشاكل، يعني ما تقلقش من الموضوع ده. بره مصر يحول لك عليه فلوس، يعني لو حسابك بالجنيه وهو جه حول لك بالدولار، تقدر تستقبلها بسعر صرف النهارده. يعني جه حول لك بكره وسعر الصرف اتغير شويه، ساعتها برضه هتستقبلها بسعر الصرف الجديد. وخد بالك لو من بره مصر تديله الرقم الدولي مش الرقم المحلي. اما الرقم المحلي مش بيبقى اوله اي جي اللي كانت على الشاشه من شويه، لا هو بيبقى رقم صغير كده. ده بيبقى بالنسبه للتحويلات داخل مصر. بالنسبه بقى للتحويلات البنوك، يعني انت لو عايز تحول بره مصر، نفس الموضوع ده، انت هتاخد الرقم بتاع الشخص اللي قصادك على حسب بقى هو من انهي دوله، وهتروح للموظف يحول لك الفلوس، يا اما تحوله من خلال التطبيق البنكي الخاص بيك. طيب ايه الرسوم؟ في بعض البنوك بتاخد حوالي 2 في الألف او 3 في الألف، على حسب بقى البنك ده او البنك ده. وطبعا ليه حد اقصى وحد ادنى، كل بنك بيختلف عن التاني، لكن تقريبا مفيش بنك بيقل على رسوم حوالي 2 للألف. طب لو انت عايز تستقبل فلوس او تحول فلوس من خلال البنوك داخل مصر بدون اي رسوم، تعمل ايه؟ تنزل تطبيق انستا باي، وده ان شاء الله هكلمكم عليه الفترة الجاية. تقدر تحول بقى من بنك لبنك داخل مصر براحتك خالص وبدون اي رسوم. وفي نفس الوقت انتوا عارفين التحويلات اللي فاتت دي ممكن بتاخد من يوم ل5 ايام عمل، لكن انستا باي وداخل مصر مفيش اي وقت، حتى لو اجازة رسمية هتوصلك في نفس الوقت. طب ايه بقى مشكلة التحويل الآني او اللحظي ده؟ ان انت احيانا بتحول لاشخاص غلط. هتقولي ازاي انا بحول اشخاص غلط؟ اقول لك انت بتحول على الرقم الاي بي اي اللي هو الخاص بالشخص التاني. لو حولت على اسم غلط، الفلوس هتوصل لشخص غلط، وفي الغالب الشخص ده مش هيرجع لك الفلوس. لو بقى يعني راجل محترم هيرجع لك الفلوس، لكن لو كده الفلوس هتروح عليك. اما التحويلات البنكيه لو حصل فيها مشاكل، انت ممكن توقف الحواله او تكلم خدمه العملاء يعملوا لك وقف للحواله دي، عشان هي بتاخد وقت كده كده، لكن التاني بيتم على طول. النوع التاني بقى من التحويلات اللي هي التحويلات البدائيه شويه، وهي الحوالات البريديه. ناس كتير بيبقوا مثلا في محافظه تانية وعايزين يحولوا لك فلوس او انت تحول لهم. ايه بقى الرسوم؟ انت اول حاجه بتاخدها من الشخص ده رقم بطاقته، وبتاخد اسمه الرباعي، وبعد كده بتعمل التحويل. ايه بقى الرسوم؟ من 1 ل 100 جنيه بيبقى الرسوم 5 جنيه. اما من 100 جنيه ل 800 جنيه بيبقى الرسوم 8 جنيه. بعد ال 800 جنيه تبقى الرسوم 1%. يعني حاول تختار مبلغ كبير عشان المبلغ بتاعك ما يبقاش كبير. واقصى حد ليك للتحويل في الحوالة الواحدة 50,000 جنيه. طبعا تقدر تحول لأي حد بقى داخل مصر، ومش شرط طبعا يكون عنده حساب في البريد او الكلام ده، هو بس بيروح البريد على طول بعدها وبيدي للموظف رقم بطاقته. الموظف بيشيك بيشوف الحوالة وصلت ولا لا، وبعد كده هو بيمضي على الورق انه استلم الحوالة، وبعد كده بياخد فلوسه بدون اي مشاكل. ودي الطريقة البدائية اللي اغلب الناس بيستعملوها، او الناس الكبار هم اللي بيستعملوها. طب الطريقة الثالثة، ودي طريقة متطورة شوية، لو انت داخل مصر بتحول بالمحافظ الالكترونية. قبل يوليو 2022 كان التحويل على اي شبكة او من اي شبكة مجانا. بعد الرسوم الجديدة بقى التحويل اول معاملة بس خلال الشهر بتبقى مجانية، تاني معاملة بتاخد رسوم من نص ل1%، بحد اقصى 10 جنيه على حسب مبلغ التحويل. ده بالنسبة للشبكات المختلفة.
نفس الشبكة اللي بيحصل برضو اول معاملة مجانية وتاني معاملة برضو بيبقى في رسوم. طب ايه بقى الطريقة المتطورة عن كده؟ في التحويل عن طريق وايز او بايونير او بايسيرا. التحويل عن طريق وايز او بايونير لو عندك حساب عليه، شخص بقى سواء جوه مصر بره مصر في اي دولة في الدنيا بتحول له مجانا، مفيش اي مشاكل، والكلام ده اتكلمت هنا عليه على القناة قبل كده. الطريقة اللي بعد كده وهو التحويل عن طريق ويسترن يونيون او ماني جرام، لكن الطريقة دي بالنسبة للمرسل بتبقى مكلفة شوية لان الرسوم بتبقى عليه، وفي حالة ان انت في دولة زي مصر مش هتقدر تبعت لحد بره مصر عشان ازمة الدولار، هتستقبل بس، وساعتها برضو الموظف هيسألك ايه صلة القرابة وايه نوع العمل، وهتدخل في تعقيدات، وبرضو بتستلم ببطاقتك او بالباسبور، اهم حاجة يكون مسجل بياناتك صح، وتروح تستلم بنفس البيانات اللي هو مسجل بيها. يعني ما ينفعش يكون عامل غلط في اسمك وتروح تستلم، الموظف هيوقف لك الحواله، ساعتها بقى هتدخل في تفاصيل مع خدمه العملاء الخاصه بالبنك والخاصه بويسترن يونيون او ماني جرام، وهتتعطل العمليه. عشان كده بقول لك الطريقه دي لو انت ضامن الشخص اللي هيرسل لك وفي صله قرابه او في صله عمل، الموضوع مش هيحصل فيه اي مشاكل. طب بقى لو مش عندك حساب بنكي ومش عايز تستعمل وايز او ويسترن يونيون او بايونير او كل الكلام ده، تعمل ايه؟ لو عندك فيزا البنك الاهلي المصري مسبقه الدفع، وده اللي اتكلمت عليه قبل كده، وعايز تستقبل فلوس من اي دوله في العالم، تعمل ايه؟ دلوقتي الفيزا دي اسمها فيزا الحوالات، وخد بالك الفيزا مش الماستر او كارت ميزه، وخد بالك انا هقول لك ليه كمان شويه. هتجيب ال 16 رقم اللي على وش الفيزا وتديهم للشخص، مفيش اي مشاكل، هو كده كده ما دام معهوش رقم السري اللي في ظهر البطاقه مش هياخد بياناتك. وبعد كده تقول له يحط 3 اصفار قبل ال 16 رقم بحيث ان هم يكونوا 19 رقم، وهيحول لك الحواله، والحواله هتوصل لك من يومين ل3 ايام، وكأن ده رقم الحساب البنكي الدولي بتاعك، وهي دي ميزه البطاقه اللي من النوع ده. طب ليه بقى قلت فيزا مش ماستر كارد او ميزه؟ خد بالك معايا، كارت ميزه هتعمل نفس الموضوع 16 رقم وقبله 3 اصفار، لكن من الدول العربيه بس، الدول الاجنبيه مش مدعوم التحويل على كارت ميزه. يعني لو حد بيحول من السعوديه او من الكويت او من الامارات هيقبل معاك لو معاك كارت ميزه، اما لو دوله اجنبيه مش هيقبل معاك. وخد بالك ال3 اصفار دول بيتحطوا لو الحواله جايه من بره مصر، اما لو جايه من جوه مصر لا، ال 16 رقم عاديين، وهو بيتعامل عادي وبتوصلك كانه تحويل بنكي عادي خالص على ال 16 رقم الخاصه بالفيزا. طب بقى لو مش عندك حساب، مش عندك بايونير او وايز او ويسترن يونيون، ومش عندك فيزا، وعايز تستقبل فلوس من حد ومش عايز حواله بريديه، البريد مش قريب منك اصلا، بس جنبك مكنه ATM، تعمل ايه؟ الموضوع ده انا شرحته لكم قبل كده، ان الشخص ده لو عنده محفظه الكترونيه، انت بتروح على مكنه ATM وتختار خدمات بدون كارت، وبعد كده بتحط رقم المحفظه الخاصه بيه، هو بيديك رقم سري خاص بيه كده هو عمله لمده نص ساعه، بعد كده بتحطه، تختار المبلغ اللي هو محدده لك، وبتسحب الفلوس من مكنه ATM بدون بقى ما تحط حتى فيزا في المكنه او يكون عندك حساب بنكي او تعمل اي حاجه. وكده كده الرسوم بتبقى على الشخص ده اللي هي بتبقى حوالي 1%، يعني لو هيحول لك مثلا 500 جنيه تبقى الرسوم عليه 5 جنيه، يعني لازم يحول لك 505. حبيت الخص لكم موضوع الحوالات البنكيه. لو في اي حد عنده اي سؤال يتفضل يكتبه في الكومنتات. شكرا جدا يا جماعه على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.